بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبي متابعين قناة ماما رحاب يوسف في البيت، السلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى وبركاته. هنعمل مع بعض النهاردة ان شاء الله تبارك وتعالى الزبدة البلدي زي ما حضرتك شايفة كده من وش اللبن في البيت بكل سهولة، مش هندفع فيها ولا جنيه. حضرتك الزبدة عدت دلوقتي ب 280 واكتر. هنعمل بيها الكحك ان شاء الله السنة دي بتاع رمضان بتركات وحاجات جميلة جدا مميزة. تابع معايا الفيديو وارجو من حضرتك تعملي لي لايك. شوفي الترميله بتاعت السمنه او الزبده اللي عملناها في البيت من وش اللبن، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجه بتتكلم عن نفسها تحفه. ارجو من حضرتك ترفعي الفيديو بلايك وتعليق حلو زي حضرتك. شوفي تبارك الرحمن، ترميله زبده او سمنه جميله جدا في البيت هنعمل بيها كحك. نبدا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. ده يا حبيبه قلب ماما رحاب يا ست الكل، ده وش اللبن. ازاي بحصل عليه وش اللبن دوت؟ بغلي اللبن وبحطه في التلاجة مدة يوم، وبعدين بطلعه بشيل الوش بتاعه وبحطه في الفريزر واكومه علب زي ما حضراتكم شايفين كده بالظبط. طبعا الصوت دوت اللي هي جامده، يعني بعرفكم ان هي جامده. شوفي حتى وش اللبن طالع منه حته تلجه. ببدا بعمل ايه؟ بجيب حله كبيره مناسبه وتكون اعلى كمان في الوسع من كميه الزبده اللي انا حوشتها او كميه الوش بتاع اللبن اللي انا حوشته. يعني لو حضرتك يا ست الكل حوشتي وش لبن حوالي كيلو، جيبي حله تاخد 2 كيلو. طب لو حوشتي وش لبن حوالي 2 كيلو، جيبي حله تاخد 3 كيلو او 4 كيلو علشان تعملي حساب الفوران بتاع الزبده. انا حوشت هنا يا ست الكل حوالي 2 كيلو ونص من وش اللبن. بدات اولع عليه النار هاديه جدا جدا زي ما حضرتك شايفه. بدات ان هي تسيح بالراحه. طبعا بفضل اقلبها في الوقت ده، ما بسيبهاش خالص علشان خاطر القعر بتاع الحله ما يتحرقش ويسبب لي في ضياع الكميه الجميله اللي انا عاملاها من وش اللبن. بتخلي النار عامله ازاي يا ماما رحاب؟ بخليها يا ست الكل زي السهرايه اللي بتولعيها تحت الفول المدمس اللي بتيجي تعمليه لسحور رمضان. دلوقتي انا هصور لك عين البوتاجاز وهي مولعه. شوفي طبعا تبارك الرحمن بتفضلي تقلبي كده، ما بتسيبيش ايدك خالص من الحله. التقليب يكون مستمر يا ست الكل. في المرحله دي لازم ايدك على طول في قلب الحله. انا بدات الحكايه ديت في اول يوم حوالي الساعه 2 بعد وقت الظهر. شوفي يا ست الكل بدات معايا هيت القشطه تجيب معايا وبدات تسيح وبدات الخير بتاعها يبان على وش الحله بتاعتها. طيب ببدأ دلوقتي بعمل ايه؟ بجيب معلقة كبيرة مليانة من الملح وبفضيها في قلب الحلة بتاعتي. طبعا الحلة بتاعتي دي جبت حلة تانية صغيرة يا ست الحبايب علشان افضي فيها الكمية وابقى متحكمة فيها. طبعا قلبت الملح كويس جدا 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 في الحلة وبفضي الحلة كويس زي ما حضرتك شايفة كده. طبعا ما بسيبش فيها اي حاجة لان حرام ان احنا نهدر من حلة لحلة. فزي ما حضرتك شايفة كده جبت الاسباتيولا وبدات ان انا افضي كل الحاجات اللي فاضيه في قلبها في الحله اللي فاضله من وش اللبن. وطبعا شايفه العين بقى حضرتك هتبقى ازاي؟ سهرايه جدا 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 زي ما بنعملها للفول زي ما قلت لحضرتك، سهرايه جدا جدا خالص اهو. وبمسك العين دي بتفضل مستمره معايا لحد اخر الفيديو بتاعي. ما بعليش يا ست الكل العين بتاعت النار خالص علشان ما يتحرقش مني قعر الحله. وشوفي يا ست الكل التخريزه بسم الله ما شاء الله، بدأ اللبن يبين خيره وحلاوته ونظافته اهو بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. التخريزه ديت طبعا اللي بعد كده هتبقى ان شاء الله ايه يا ست الكل؟ هتبقى مرتة. طبعا العمليه دي خدت مني ساعتين مع التقليب المستمر كده. اعملي حاجه كده وارجعي قلبي. الوش بدأ معايا يغلي اهو زي ما حضرتك شايفه يا ست الكل بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا انا كنت سهيت فعملت لي كتله زي دي. حاسبي ان انت تعملي الكتله ديت ما تسيبيش التقليب خالص في الحله علشان ما يعملكيش الكتله اللي انت شفتيها في المعلقه من شويه دي. باكد عليكي مره تانية ان العين تكون نارها هاديه خالص زي ما وريت لحضرتك كده لحد ما تخلصي الزبده بتاعتك على خير ان شاء الله تبارك وتعالى. طبعا ايدي مستمره في التقليب على طول. ده تاني يوم الصبح بقى بصراحه بسم الله ما شاء الله انا بيتها وصحيت الصبح الشمس ضاربه عند حضرتك اهيت في البوتاجاز اهي. بدأت ولعت عليها تاني بنفس برضو الشعلة الهادية جدا جدا جدا. طبعا لسه اللبن بتاعنا هو شغال معانا. خلي بالك يا ست الكل ان الابيض اللي موجود دوت هو خض اللبن او خض الزبدة. طول ما هي كده اعرفي ان حضرتك لسه في مرحلة
تسويه الزبده. اللبن ده لسه مليان كله ميه، يعني ما ينفعش ان انت تعبي البطرمانات في الوقت ده ابدا. تاني يوم طبعا برضو قعدت كمان ساعتين 2. دلوقتي انا بوري لحضرتك ان هي اهي بسم الله ما شاء الله بدات تعمل زبده جميله جدا على الوش اهي بسم الله ما شاء الله. وبتغلي طبعا زي ما انت حضرتك ملاحظه اهي، بتطلع فقاقيع في الحله. حبايب قلبي، اوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وقراءه القران يوميا ولو آية واحدة، وفهمها على مراد الله تبارك وتعالى، وتدبرها والعمل بها على مراد الله تبارك وتعالى. وكل عام وحضراتكم بألف خير وصحة وسعادة دايما إن شاء الله تبارك وتعالى. زي ما حضرتك شايفة يا ست الكل، إيدي على طول عمالة بتقلب ما بتسكتش خالص. هنا دلوقتي بوري لحضرتك إن المرتة لسه بيضة، ما اقدرش إن أنا أقفل عليها دلوقتي أبدا، لازم المرتة تحمر معايا. هوريها لكم بعد كده في آخر الفيديو. بسم الله ما شاء الله الزبدة بدأت تديني الخير بتاعها اهو، وش اللبن بدأ يديني الزبدة الجميلة. بص يا ست الكل، لما اقلب كده بالمعلقة بتاعتي والاقي المرتة بتنزل على طول او بتقف، اعرف ان انا خلاص مقربة في تسوية الزبدة على الاخر. ده طبعا تالت يوم برضو. وطبعا الوش الابيض الجميل اللي كان موجود ده كان تالت يوم. بدأت بقى ان انا يا ست الكل خلاص ولعت عليها تالت يوم تاني، كمان خدت معايا كمان ساعتين. اول ما الوش الابيض اللي قدام حضرتك ده يروح، على طول هنبدأ ان شاء الله نعبي البطرمانات. شوف تغلي ازاي. انا بدأت صفيت العين خلاص اهوت، بعد ما الابيض دوت طلع خلاص كده بسم الله ما شاء الله. شويه بقى وهشيل الابيض اللي على الوش ده، وهعبي في البطرمانات باذن الله تبارك وتعالى. كده بقت 100 100 زي ما حضرتك شفتي اهو. شلت الوش الابيض اللي على البطرمان وجبت بطرمانات معقمه وناشفه جدا جدا جدا، وبدات ان انا اعبي البطرمانات بتاعتي بسم الله ما شاء الله. ادي اول بطرمان. لو وصلتي معايا لحد هنا يا ست الكل وعجبك الفيديو واستفدتي اي شيء من الفيديو، معلومه او طريقه كويسه في عمايل وش اللبن او الزبده في البيت، اعملي لي لايك واشتراك وشيري الفيديو لكل حبايبك واصحابك علشان يستفيدوا. كان عندي كمان برام ألمونيا صغنن كده جميل جدا، كنت جايباه اول رمضان. كل عام وحضراتكم بألف خير. بدأت ان انا املاه برضو، وكان شكله تحفة جميل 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 بسم الله ما شاء الله. ما تفوتيش اي حاجة من الفيديو حبيبة قلبي. بصي يا ست الكل، اعملي حفرة كده في المرتة بعد ما تملي بطرمان واثنين وثلاثة. الحفرة دي هنعمل بيها ايه؟ هتكون لك الزبدة في قلبها من النص، تقدري ان انت تعبي منها بالكرنيب او المغرفة بتاعتك. دول دلوقتي بقوا معايا 3 بطرمانات اهمت وبرام صغنون. بسم الله ما شاء الله حبايب قلبي. الكمية وصلت معايا 3 بطرمانات والبرام الصغنن. بصي حبيبتي، الحفرة هي اللي انا قلت لك عليها اللي عملناها في المرتة. هتبدأي بسم الله ما شاء الله بتتجمع في قلبها الزبدة، هتعبيها في قلب الكوباية بتاعتك او البطرمان اللي فاضل اهوت. تسهل عليكي يعني الحفرة دي هتسهل عليكي ان يتجمع في قلبها الزبدة وتعرفي تكوميها وتعبيها بالكرنيب بتاعك. وده يا ست الكل كان اخر بطرمان معايا، كان صغنن خالص. شوفي المرتة بسم الله تبارك الرحمن، تحفة تحفة. الشقة كانت ريحتها كلها زبدة وقشطة بلدي. الجيران زمانهم قالوا ايه ريحة الجمال والحلاوة دي. لو وصلتي معايا هنا اعملي لايك يا ست الكل. بسم الله ما شاء الله طلع معايا حوالي 2 كيلو صافي وزيادة من الزبدة البلدي المعمولة في البيت الأصلية اللي مش مغشوشة خالص. أحلى من كده مفيش. بسم الله ما شاء الله. اتشجعي يا ست الكل وحوشي وش اللبن واعملي منه الزبدة زي ما مرحب كده. اعمليها بنفس التركات، ايدك على طول بتقلب في الحلة تقليب مستمر علشان قعر الحلة يا ست الكل ما يتحرقش منك. دي كانت ايد عيشة يا بنتي ربنا يبارك فيها يا رب. يا ست الكل هنعمل الكحك طبعا زي السنة اللي فاتت بالزبدة البيتي، وما دفعناش فيها جنيه برضو. طبعا حضرتك ممكن تحفظي البطرمانات دي بعد ما تبرد تماما، تغطيها بالغطيان بتاعتها وتحفظيها في قلب التلاجة مش في الفريزر. شوفي بسم الله ما شاء الله، شوفي الجمال، شوفي الحلاوة، شوفي بقت بيضة ازاي وزي القشطة. قشطة ما فيهاش اي شوائب بسم الله ما شاء الله. ربنا يجعلها قشطة زي حياتكم يا رب، ويجعل حياتكم قشطة زي الزبدة دي كده بإذن الله. شوفي يا ست كل الترميلة. اعملي لي بقى احلى لايك لماما مرحبا على الترميله الجميله دي، وعاوزه تعليق حلو من حضرتك في الفيديو. واشوفك على خير باذن الله تبارك وتعالى في فيديوهات تانية كتير. والسلام عليكم ورحمه الله تبارك وتعالى وبركاته. يا ست الكل اوعي تغطي حله الزبده خالص وانت بتشتغلي لحسن تفور وتبوظ الدنيا.